سلام مسيو، بالله عليه هكا برسمي. شنو هو هذا؟ شنو؟ اضحك، خلي الدنيا زادة تضحك لي. ساعة عملت record، هي اكثر كليب عمل j'aime pas. هو déjà ال j'aime pas تحسوا باش يخرج من l'écran، تحسوا باش يدخل في كليب واحد اخر. كليب عايشة عطية normalement يخلقوا له bouton واحد اخر vu pas، كيما par exemple واحد يقول لك كلمة خايبه، تعمل روحك ما سمعتهاش، فهمت؟ تقول له باش نحسب روحي ما سمعت. كليب عايشة عطية كيف كيف، فلسه vu pas، تعمل روحك تقول تنزل عليه، تقول باش نعمل روحي ما ريتش، خويا صايب عليه بلا مشاكل. المشكلة مش غادي، المشكلة شكون اللي حط لها j'aime. عايشه. اضحك. اضحك اضحك اضحك، مش نضحك ولا كيكه. بالله كليب كامل تقول عليها في حمام الطفل. حكي على اليمين عايش بنيتي، حك كل كرومة كحلة. اوه، حكي مليح، حكي على الجناب، هاي صح من الشيرة الاخرى، حكي صاحب كده. الكرومة الكرومة l'essentiel، الكرومة حكي مليح. حبيبتي حكي حكي. وش تعمل بنية عمي في شجرة عنب ولا كرموس؟ يهديك. عيش حياتي. باهي، تو نعيش حياتي، اخرجي انت بركة من الكلاتوس. وشنية يملى الفراغات ولا باش تحكي؟ عيش حياتي وملها ضحك وتبسيمة. تو واحد يعلم به ربي مشاكل وهم مزرق وشيكات هابطين على راسه، وانت تحكي له في 7 من 16. اه ça va؟ ça va ça va صاحبي. bon صحيح عندي شوية شيكات وكمبيالات، فهمتني، وولد اختي في الحبس وكذا ونفقة توا مع المراة، اما لاباس. كيما قالت عايشه عطية، تملى حياتك بضحكه وتبسيمه. الحمد لله. لو مانيش باش نحكي انا اللي على الكليب ظاهر ب 7800، bon à part الكسكروتات والماء والدخان وكذا، اما اللي غيرك يا معلم طلعوا خادمين فيها 12 عبد. هذا شنو هو assistante نتاع عايش نيت عمي؟ كان جيت اسيستي فيها بالرسمي راك نصحتها وقلت لها شنيا هالكليب نعيزي في البلاد هذيك و manager زاده. اضحك. آه ربي يا ربي يا ربي يا ربي. وبالله نحب نوصل message لحقوق الانسان والحيوان والنبات والايفون 7، خويا عاونونا، اقفوا معانا عليك، عاونونا، خلي المرأة تنحي الكليب، رانا تعبنا، راهو اليوتيوب تهلك تمسخ مشي هكاكا. بالله نحب نقول للعباد راهو كل partage message، كل ما تبارتاجيو ونشجعوا باش عايشة تبطل الغناء وتخلي، رانا تعبنا، بالله بارتاجيو.